اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد
کا استغفر اللہ الذي لا الہ الا هو والحي القيوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم.
أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو والحي القيوم
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل ملوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته
الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم
بالله کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل ملوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم
الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم
کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو والحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بیداد کل مظلوم اللہ کا استغفر اللہ